السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فیہا من یفسد فیہا یفسک الدماء، فیہا من یفسد فیہا یفسک الدماء ونحن نسبح بحمدک ونحن نسبح بحمدک ونقدس لك فيها من يفسد فيها يفسك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسمائه هؤلاء إن كنتم صادقين قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يعدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنباهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تعبدون وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وإذا قلنا للملائكة اسجدوا إلا فاسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنات كل منها رغدا حيث شئتما وكل منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجها مما كان فيها وقلنا اهبطوا فيها من يفسد فيها يفسك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسمائه هؤلاء إن كنتم صادقين قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبئهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون ما كنتم تكتمون وإذ قلنا للملائكة اسجدوا إلا فاسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكنوا أنت وزوجك الجنات وكل منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونوا من الظالمين
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجا